السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ السعادة. وكالعادة يا سادة جبت لكم وصفة خارقة للعادة، جبت لكم بريوش خفيف ظريف ومقطن، يدي ما نحكي لكمش. تابعيني وياك طريقة التحضير. هنا في جفنة ولا باسينة عندي رطل تاع الفرينة، عندي معاه ديروا يا مغرف يا زوج مغارف سكر، الا حبيتو يجيكم حلو ديروا زوج مغارف، انا درت زوج مغارف تاع سكر. تحبوه ناقص حلاوة ديروا مغرفة تاع سكر. عندنا مغرفة تاع خميرة تاع الخبز، مع شوية تاع la vanille مغرفة صغيرة. خلطوا لهنايا كلش ونضيفوا مغرفة صغيرة تاع الملح. كيف كيف نعاودو نخلطو كلش ونضيفو عليه حبة تاع البيض، نضيفو عليها نص كاس تاع زيت حوالي 80 غرام. تحبوا في بلاصة الزيت ديروا زبدة، ديروا 70 غرام. لهنا نخلطو كلش مليح، نبسوه مليح بيدينا ونضيفو عليه كاس تاع الحليب. لهنا كاس تاع الحليب ديروا غير بشوية، parce que راكو على بالكم كاين فرينه اللي تشرب كاين فرينه اللي ما تشربش. انا هنايا دات لي كاس كامل تاع الحليب. شوفوا بعد ما طمينا العجينة تاعنا نتحصلوا على عجينه تكون طرية كما راكم تشوفوا لهنا في الصورة. نحطوها فوق plan de travail تاعنا ونبداو ندلكو فيها شوية كما راكم تشوفوا لهنايا. نديروا لها شوية تاع زبدة وندخلوها فيها كما راكم تشوفوا لهنا في الفيديو. نطمو العجينة تاعنا مليح. شوفوا كما راكم تشوفوا هنا عندي عجينه طرية. نحطوها في الباسينه تاعنا ونغطوها ونخلوها تخمر. انا بعد ما خمرت لي la pâte تاعي، شوفوا كيفاش دارت لي دوك البابل، نجو نهبطوا لها الخمور ونبداو نقسموا فيها. انا هنايا شوفوا درت لكم تاع طفيره اللي فيها 4 وطفيره اللي فيها 3، ودرت خبيزات هكا صغار، ودرت brioche mini brioche ماشي brioche. دوك نتوما كيما تحبوا الشكل اللي حبيتو تشكلوه. لهنا باش نديرو طفيره عندكم وزن تاع الكورية يكون 80 70 غرام، تحبوا ديروه خبزات هكا ديروه 90، تحبوا ديروه brioche mini brioche كما درتو انايا ديروه 100 110، تحبوه كبير كبروا. دوكا تبعوا مليح الطريقة كيفاش راني نطفر فيهم. جبت شوفوا جيبوا الرابعة حطوها فوق الاولى، واحد حطيتها فوق 3، وكملوا الطفيره تاعكم تجيكم سهلة. تبعوا برك واش قلت لكم، 4 فوق 1 و1 فوق 3، وبداو تضفروا ومن بعد غلقوا les côtés من تحت. تبعوا مليح كيفاش راني نضفر، ما خبيت عليكم والو. شوفوا الطفيره هذه سهلة، تبان لكم هكا صعيبة ومنا، mais بصح سهلة. درت لكم تانيك طفيره تاع 3 تاع 3 تجي سهلة على هذه اللي فيها 4، ونفس الطريقة. دروا les boules تاعكم ديروهم حرابش يكونوا كيف كيف متساويين في الطول. واش بداو تضفروا لهنا. شوفوا لي الطفيره تاعي شحال جات شابه و cute. نفس الطريقة في الطفيره رقم 3 عادي كاع. ومن بعدين نجيو نضفروا هذه سهلة، هاي تحطوا واحدة فوق واحدة واحدة فوق واحدة وتكملوها. اسهل من هذه ما كانش. كيف كيف نغلقوها من الفوق ومن تحت باش ما تتفتحلناش كي تتنفخ كي تخمر ما تفتحلناش. شوفوا لي الطفيره تاعي شحال جات شابه و cute. نغلقوها مليح، راني ناكد لكم نغلقوا عليها مليح. دوكا نروحو نديرو mini brioche تاعنا. لان نشوفوا حكموها فتحوها مليح، فتحوها هكايا عرضوها، بعدين نبداو نروليو فيه كما راكم تشوفوا لهنايا. لاني وضحت لكم كلش معهم كيف كيف. تحبوا ديروه كبير قلت لكم كبروا غير les boules تاعكم، هذا ما كان. ونغلقوها هكذايا من الطرف ونغلقوهم les côtés كيما راكم تشوفوا لهنايا. نزيدو نطولوه شوية. نسقمو الحربوش تاعنا هكا. نروحو نديرو دوكا الخبيزات تاعنا. شوفوا كيفاش راني نكور فيها انا لهنا، هذه اسهل منها ما كانش. تحبوا وحده تحشوها بشيكولا كما درت انايا، ولا تخلوها هكاك. انا عطيت لكم امثلة ولكم انتم الاختيار، ديروها كما تحبوا نتوما. هذه كما كنتوا تشوفوا لهنايا كيف كيف نفس الطريقة. لهنا انا خليتهم يخمروا ومن بعد جبتهم ودهنتهم بالحبه بيض، درت لها شوية حليب، خلطتهم وبديت ندهن في البريوش تاعي بعد ما خمر. انا درتو في السنيوه، غطيته وخليته خمر. مور ما خمر لي جبت دهنتو بالبيض. انا هنا جبت درت الجلجلان لهذوك الخبيزات. نتوما تحبوا ديروا السكر ديروا السكر، يجي تاني بزاف بنينه. ومن بعد ندخلهم ال four يطيبوا. لهنا شوفوا لي بعد ما طابوا لي، شوفوا لي النتيجة كيفاش جا خفيف طري ومشي معجن من الداخل. شوفوا لي كيفاش جاوني، يعني صدقوني هذا البريوش ديروه والله ماكو رايحين تندموا. شوفوا لي هنايا التشباك كيفاش جا. انا هنايا كنت مقربتهم بعضهم ما لصقوا. شوفوا لي بصح، شوفوا لي كيفاش جاو، جا طري وخفيف ومشبك من الداخل. يعني الصورة تعبر عن نفسها، يعني بلا ما نهدر انا، parce que كيما العادة ما صيفش شو نقول لكم. شوفوا لي كيفاش جا، الله يصدقوني غير البريوش هذا ديروه ما كوش رايحين تندموا. شوفوا كيفاش ماشي معجن من الداخل وبزاف طري. انا قلت لكم تحبوا ديروا تاع طفيره، تحبوا ديروا brioche normal، كيما لكم الاختيار نتوما كيفاش تحبوه. وشوفوا لي لهنايا هذيك الخبزة تاعي كيفاش جات بزاف طرية فيها شيكولا من الداخل. نروحو نعمرو لهنايا البريوش تاعنا. انا درت له شيكولاطه اختي، نتوما اذا تحبوا ديروا crème pâtissière ديروها، وتحبوا نخلي لكم الوصفة مكتوبة من تحت نخليها لكم، برك قولوا لي في les commentaires. هذا ما كان. شوفوا لي كيفاش جا، ماشي معجن وخفيف وبزاف بنين. وشوفوا لي كيفاش جا، درت له شيكولا. وشوفوا لي لهنايا كيفاش جا. انا لهنايا جبت شوية nappage، ولا نتوما تحبوا ديروا العسل، ديروا سخنوا شوية عسل ودهنوها به من الفوق، ولا ديروا عسل وشوية ماء، يعني كيما تحبوا. انا كان عندي nappage، درت له nappage، درت له سكر glace من الفوق، وكيما راكم تشوفوا النتيجة النهائية بريوش بزاف بنين مقطن من الداخل وخفيف ريشه. يعني شوفوا الصورة تعبر عن نفسها بلا ما نحكي لكم. شوفوا عندنا نهبط عليه يعاود يولي كيما كان. وكيما العادة جربوه ما كنتش رايحين تندموا. خلوا لي رايكم في التعليقات ودعوا لي دعاوي الخير، وصحة فطركم وسلام.